سلام البنات، مبروك عواشركم وعيدكم مبارك. اليوم غادي نوريكم صيبت الشوا نتاع اللحم، درت فيه بصيله والفلفله، هادو كيجيو زوين بعد كيتشوا، والعطريه درت شوية ديال الملح وشوية ديال البزار، شوية نتاع التحميره وشوية نتاع الكمون، وعطرتهم. وهانتوما كتشوفوا. ومن الاحسن هما الا كنتي بغيتي تشوي، من الاحسن صايبيهم الصباح، نوضي شامليهم وخليهم. هانتوما كانوا عندي ضياف ودرت جوج شوايات باش يلاه نسابيه. كتعرف هاد الشوا كيبغي يتنكل سخون. وديروا j'aime وديروا abonner وبارطاجيو مع les amis، وكنبغيكم بزاف بزاف وكنسلم عليكم خارج الوطن وداخل الوطن. بغيت نعطيكم واحد النصيحة، الا ما شعلش لكم الفاخر ديروا السيشوار كما هذا. شوفوا كيفاش كيزند دغيا العافية، كتزند دغيا. شو تبارك الله. وشويت ليهم وتجمعنا احنا والعائلة والحباب. وهذا العيد الله يدخلوا على كل، الله يدخلوا على العائلة وعلى الناس كاملين، الله يدخلوا عليهم الصحة وطول العمر ان شاء الله باش ما تمناو. كذلك هذه الكفتة خلاص درت لها شوية القزبر ولا شوية المعدنوس، بصيله صافي، وشوية نتاع البزار وشوية ديال التحميره، وكتجي شوية السودانية، كنبغي السودانية، وشوية الكمون، وجات زوينة. وهادو قطبان الشوا هما اللي طابو، وشوف كي جاو رائعين محمرين على حقهم وطريقهم. واللي بغى يجي يتغدى معايا مرحبا به والف مرحبا. شوفوا تبارك الله هاد ال côtelettes عاود حتى هو درتو ليهم côtelettes، خلاص ندير لينا غير شوية الملح وشوية البزار شويتو. وشوفوا تبارك الله داك السيشوار كيفاش كيشعل العافية، يا سلام. الصراحة هاد العيد جمعنا حنا والحباب والعائلة. والى اللقاء في الفيديو جاي ان شاء الله.